بسم الله الرحمن الرحيم. يا رحمن يا رحيم. وقال نوح رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا. رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا. الله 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 الله. فعلا جل الصانع يا أستاذ رسالة، والله جل الصانع. يا سلام جل الصانع. يا سلام يا سلام. سلم ونعم سلمك الله. رب اغفر لي. آمين يا رب يا رب يا رب. رب اغفر لي. يا عيني. اي والله يا رب. ولوالدي. الله. رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات. نعم. يا رب يا رب يا رب يا رب. تزيد الظالم. میخوای بیام برات نگهش دارم. يا رب يا رب. ولا تزد الظالمين إلا تبارا. لا إله إلا الله. والوالد بدي ويا قاسميان. يا أخو بشوني. الله أكبر. يا عيني يا عيني. الله أكبر ولله الحمد. أول الصلاة. بخون كيف کنیم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا الشمس كورت وإذا النجوم انكدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار عطلت وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت وإذا النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت. الله İyi الله والله الله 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 الله. İyi والله. أعد. لا والله تكرار. هذه آخر. أستاذ رسالة تكرار. أعد. الله. تكرار لو سمحت. بسم الله الرحمن الرحيم. يا عيني. يا رحمن يا رحيم خير الأسماء. إذا الشمس كورت وإذا النجوم انكدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار عطلت وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت
سئلت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت. اي والله ما شاء الله. الله عليك. نعم الله نعم عليك. نعم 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 والله نعم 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 نعم، حتى الصباح. أعد. إذا السماء انفطرت نعم نعم. وإذا الكواكب انتثرت نعم نعم نعم. يا رب يا رب. أجرنا من ذلك اليوم. وإذا البحار فجرت ويلي. شو وإذا القبور بعثرت نعم نعم. علمت نفس ما قدمت وأخرت. ويلي. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت وأخرت. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك. ما شاء الله ما شاء الله. हकाइक टीवी की वीडियो देखने का शुक्रिया। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक और अपने दोस्तों से ज़रूर शेयर करें। कमेंट बॉक्स पर अपनी राय दें। अगर आप चाहते हैं कि आपके पसंदीदा मौजू पर वीडियो बने तो हमें ज़रूर आगाह कीजिएगा। अपना और अपने प्यारों का ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।